طبخ اليوم مع جولة. النهاردة بقى هنعمل اندومي بالفراخ. هنحضر المقادير مع بعض. 2 باكو اندومي بالفراخ متقطعة ومتغلفة بالنشا، وفلفلتين متقطعين، وطماطمتين متقطعين، بصلتين متوسطين متقطعين، وكاتشب حار. تعال نشوف هنعملها ازاي، يلا بينا. هنقدم أسرار الطبخ والحلويات. سخنا الزيت وحطينا، بعد ما سخن الزيت كويس حطينا الفراخ اللي هي مغلفة بالنشا، هنحمرها. كمان إضافات سحرية لضبط لذة الأكل. طلع الفراخ بص شكلها يا دوبك ذهبي خفيف جدا، عشان هي بالنشا ما تحمرش أكتر من كده عشان ما تنشفش. نحط الزيت دلوقتي تقريبا معلقة ونص كده، نحط البصل عشان نشوحه. نقعد نقلب فيه شوية كده لغاية ما يدبل، بس احنا مش عايزينه يحمر، عايزينه بس يدبل شوية. دلوقتي نضيف الفلفل ونقلبه برضو شوية لغاية ما يدبل. دلوقتي الطماطم ونقلب برضو شوية كده برضو لغاية ما تدبل الفراخ، ونضيفها ونقلب برضو جزء نص الكاتشب ونضيفه ونقلب كده. نوطي النار هنضيف توابل الاندومي على الفراخ. بس انا على فكرة في واحدة اللي فيها شطة فتحتهاش عشان مش عايزة الفراخ تبقى مشطشطة اوي. هنقلب كده شوية، وطينا زي ما قلنا، وطينا عليهم. قلبنا كده، هنغطيهم بقى ونسيبهم ونروح نعمل الاندومي. طبخة اليوم اندومي فراخ. دلوقتي بقى حطينا الاندومي في الطبق ده، وحطينا له ميه مغليه وصفناه مباشره، وبعد كده غطيناه وسبناه يستوي شويه على البخار، لان انا مش عايزاه يستوي قوي، عايزاه يستوي نص سوا، لان لسه هيستوي شويه مع الخلطه بتاعه الفراخ. دلوقتي هنحطه مع الفراخ يستوي كويس يعني وياخد طعم الفراخ. هنقلبه كويس مع الخلطه بتاعه الفراخ. انا قلت عملناها نص سوا علشان ما يتعجنش، عشان لسه هيستوي شويه كمان مع الفراخ ويندمج مع الطعم كله يبقى مع بعضه يعني. لان احنا لو سويناه كويس هتيجي تحطوه مع الفراخ بعد كده هيتعجن مع السخونه بتاعه الخلطه بتاعه الفراخ، بص تلاقيه معجون ومش حلو. هنحطه كده، قلبناه، وفي باقي نص الكاتشب هحاول احطه عليه. وهنقلب برضو، هنغطيه بتاع 5 دقايق. وطبعا انا ما حطيتش ملح لان التوابل بتاعه الاندومي بتبقى مالحه يعني، فهي مش بيبقى محتاج ملح. لو انتوا حسيتوا محتاج ملح تبقوا ممكن تحطوا له بقى ملح. هنسيبه بقى نغطيه، وزي ما قلنا احنا موطين عليه وهنغطي ونسيبه بتاع 5 دقايق كده، وبالهنا والشفا يبقى كده جاهز للاكل. أكلك هيكون ألذ وأطعم مع جولة. تابعونا دايما واشتركوا في القناة، وكومنتاتكم تهمنا، ولايك وشير لو عجبكم أكلنا.